سلام بنات، نتمنى تكونوا كلكم لاباس. اليوم فيديو جديده وغادي تكون لا ريبونس على لي كيسيون اللي سولتوني في لا فيديو اللي كنت خليت لكم. كنت قلت لكم سولوني اي سؤال عندكم بغيتو تعرفوا عليا شي حاجه، وكنتو بزاف كتخليو لي الاسئله تحت هاد لا فيديو في انستغرام، واليوم غادي نجاوبكم عليهم. نتمنى تعجبكم لا فيديو. الا عجبتكم ما تنساوش تابوناو ونبداو دابا. اول سؤال جاني من عند سمحوا لي غنبقى هابطه حيت كاين الاسئله كثيره. اول سؤال جاني من عند كويزين اسيا، قالت لي سلام لاباس فين تتسكني؟ كنسكن انا في الرباط في المغرب. من بعد كاين سؤال من عند منال عند ايا تي في، قالت لي كم كان عدد المشتركين قبل ما تخفيه؟ كان 350 واقيلا. من بعد سؤال من نسيمه، قالت لي شكون يوتيوبر كيعجبك؟ كيعجبوني بزاف ديال لي يوتيوبر، ما نقدرش نقول لك غير واحد، وما كنتفرجش غير في لي يوتيوبر المغاربه، كنتفرج في بزاف ديال لي يوتيوبر. ولكن الا جاني شي واحد اللي زعما غنقول لك باش ما نقولش المغاربه، نقول لك كيسي نيستات. من بعد من عند عالم ادم، قالت لي من تيناش من مدينه، شحال في عمرك، مزوجه ولا؟ انا من الرباط كيف قلت. شحال في عمرك؟ عندي 24 عام. مزوجه ولا؟ لا، ما مزوجاش. من بعد كاين السؤال اللي من عند اكرام وراه عندها اون شين يوتيوب. قالت لي السلام، سؤالي هو اشنا هو الاصل ديالك؟ الاصل ديالي انا من جهه ماما من تكاله، ومن جهه الاب ديالي من سوس، ولكن والديا وجدودي كلهم تزادوا هنا في الرباط. قالت لي والحلم ديالك؟ بحال اي واحد عندي بزاف ديال الاحلام، ما نقدرش نقول لك غير واحد. و زعما الحلم كبير عندي هو ندير الشركه ديالي. قالت لي كيفاش جاتك فكره اليوتيوب؟ فكره اليوتيوب انا من ديما هو عزيز عليا يوتيوب، من ديما انا كنتفرج فيه. كانت عندي قناه قبل ما نبدا القرايه، ومع القرايه كانت صعيبه وداكشي وحبستها، ودابا عاوتاني رجعت. قالت لي واش هي انواع الفيديوهات اللي كتحقق نسبه المشاهده والاقبال من طرف الجمهور؟ ما نقدرش نقول لك اكرام لي فيديو اللي كيحققوا نسبه النجاح، حيت انا يلاه بديت وباقي فيديو وحده اللي واقيلا وصلت ل 500 فيو هي واتس ان ماي باك بوحدها. قالت لي ما تنسيش تذكري سميتي اكرام. غو بيزو الاكرام. من بعد كاين السؤال من عند فاتي برودكشن، وانا هاد السيده عزيزه عليا بزاف. فاتي برودكشن راه عندها اون شين ديال الطبخ، الا بغيتو تمشيو تشوفوها كدير دي روسيت زوينين بزاف. والسؤال ديالها كان هو تبارك الله عليك غزاله، تنتي غزاله فاتي، شنو الهدف اللي بغيتي توصلي ليه في حياتك؟ واش كاين شي شخص غير النظره ديال حياتك ايجابيا؟ واختاري واحد من البارفانات اللي ما تستغنيش عليه. الوغ شنو هو الهدف اللي بغيتي توصلي ليه في حياتك؟ حياتي زعما الهدف اللي دابا نقدر نقول لك هو بغيت كيف قلت لكم تكون عندي شركه ديالي، ومن كوتي حياه شخصيه تكون عندي حتى انا اون فامي ديالي. و سولاتني واش كاين شي شخص غير النظره ديالك في الحياه الايجابيه؟ بيان سور كاين واحد الشخص اللي غير النظره ديالي، وكنشكرو من هذا المنبر، حيت داك الشخص بسببه ما ابوندونيش القرايه اللي كنت كندير. حيت انا ملي كنت بديت كنقرا لقيت بزاف المشاكل، بزاف الصعوبات. كيف كتعرفوا ملي كتشد الباك وعاد كتدخل تقرا من مور الباك كلشي كيتبدل، بزاف الحوايج كيوليو جداد عليك وداكشي، وما كنتش غادي نكمل في هادشي اللي قريت كون ما كانش واحد الشخص اللي غير النظره ديالي وبقى معايا وعاوني باش ساليت في قرايتي. ما كون راه ما عارفين دابا انا غنكون. قالت لي واختاري واحد من البارفانات اللي ما تقدرش تستغني عليه. ما نقدرش نختار واحد، هذا سؤال صعيب. نقدر نقول لك زعما واحد.
سؤالك صعيب فاتي. نقدر نقول شانيل 5. فوالا شانيل 5 هو لو بارفان، هو بالونسياغا اللي كيكونوا ديما عندي وديما كنشريهم، زعما ما يمكنش ما يكونوش عندي. من بعد كاين السؤال من عند ساريتا ايت، و جو في دو تري غرو بيزو ساريتا ايت، سي اون تري جولي ابوني. قالت لي اول سؤال، قالت لي كيل اج اتو، عندي 24 عام. قالت لي ا بروبو دو تي زيتود، الوغ انا درت ان سيكل دانجينيوري وقريت لو جيني اندستريال. قالت لي دو كيل فيل، انا من غابه. قالت لي كيسكو تو في، دابا جو ترافاي فواحد لا سوسيتي سي اون مولتي ناسيونال. والسؤال اللي من موراها قالت لي سيليباتير او بيان ماريي. ما سيليباتير ما ماريي. من بعد كاين كومونتير من عند الشمس اشترقت. العربيه راه كنقراها غلطه حيت من ديما وانا عندي مشاكل مع العربيه، ديما كنغلط فيها. قالت لي كم عمرك، شو هو حلمك تبغي تحققيه. جاوبت على هذا السؤال. قالت لي لونك المفضل. الوغ اللون المفضل ديالي غادي نختار لو نوار و لو بلو، هذوما الالوان اللي عزيزه عليا. اي بلد تحبيه تزوريه. الوغ البلاد اللي نبغي نمشي ليها، اول وحده هي لا غريس، وثاني وحده غادي نقول الاسترالي، ومن بعد لا نوفيل زيلاند. هادو ثلاثه البلايص اللي بغيت نمشي ليهم ان شاء الله. وقولوا لي حتى نتوما شنو البلدان اللي بغيتو تمشيو ليهم اولا المدن اللي بغيتو تمشيو ليهم. من بعد كاين السؤال من عند ماريز سيكريت بيريل، قالت لي how you keep being motivated. هذا السؤال عندك اماري صعيب، حيت اصلا ما كاين حتى واحد اللي ديما كيبقى موتيفي، ما هذه حاجه عاديه، ما كاينش شي واحد اللي كيكون ديما موتيفي. وباش نقول لك انا شنو كندير، كنحاول نونطوغي راسي بالناس اللي بوزيتيف، كنحاول نونطوغي راسي بالناس اللي ايجابيين. دوك الناس اللي ماشي ديما يقول لك لا ما عمرك ما تقدر دير، ما عمرك ما غادير هادي، ما عمرك ما توصل لهادي. الوغ كنحاول ديما نكون نشوف راسي مع ناس اللي ايجابيين، وكنحاول ديما حتى انا نموتيفي راسي كنقول غنقدر نديرها، غنقدر نوصل لهذا الهدف اللي بغيت وداكشي. وراه كيف قلت لك، راه ما كاين حتى واحد اللي كل نهار موتيفي، راه ما كاين حتى واحد اللي كل نهار ديما ضاحك ديما فرحان. وقولوا لي نتوما كيفاش كديروا باش تبقاو موتيفي، حيت زعما هاد السؤال علاش ما نفكر على كيفاش نقدر نجاوبك عليه. من بعد كاين السؤال من عند ميري لايف ستايل، قالت لي شنو اسمك وفين كتسكني. على سميتي ساره، وبزاف ديال الناس كيعيطوا ليا صراح منين كيشوفوا لو نون ديال لاشين كيقولوا لي صراح، هي راه ساره لو اش ما كيتقراش. وقالت لي ومستواك الدراسي، راه جاوبت عندي ان باك بلس 5. قالت لي نادا 123 جو في دو تري غرو بيزو نادا 123، وحده من المتتبعين ديالي من النهار الاول. قالت لي شنو اكثر حاجه كتمناي تحققيها في حياتك، وكيفاش جاتك الفكره تفتحي قناه في يوتيوب. الوغ اكبر حلم هما هادوك الجوج اللي قلت لكم في الاول، هي تكون عندي شركتي وتكون في لا لوجيستيك، تكون في لونتروبوزاج. والحلم الاخر في الحياه الشخصيه هو تكون عندي حتى انا عائلتي وراجلي ووليداتي. وكيفاش جاتني فكره نفتح قناه في يوتيوب، هذا السؤال ديجا جاوبت عليه. نفس السؤال كيتطرح من عند عالم ليلى، هي قالت لي كيفاش حليتي قناه، علاش حليتي قناه في يوتيوب. فتحت القناه باش نبارطاجي مع الناس داك شويه اللي كنعرف، وفوالا او ميم طون كنديروا اصدقاء وكنعرفوا ناس جداد، وعلاش لا. من بعد كاين السؤال من عند حنان ايغريك، قالت لي شنو كديري في حياتك. كيف قلت لكم انا كنخدم في واحد لا سوسيتي، واحد لا ملتي ناسيونال. من عند 023 قالت لي اين مدينه نتيا، انا من الرباط. رشيده قالت لي كل بيي فو فولي فيزيتي. كيف قلت لكم بغيت لا غريس، بغيت الاسترالي ولا نوفيل زيلاند، وسورتو بغيت نمشي لي زو ديال لا نوفيل زيلاند و الاسترالي، حيت انا كيعجبوني بزاف الحيوانات، وبغيت نمشي نشوف الحيوانات اللي عندهم حتى همايا.
من بعد قالت لي لو بارادي، قالت لي ما هي طموحاتك واهدافك في الحياه، واذا طلبت منك تختاري بين تحقيق الطموح والوصول لاعلى مراتب كالمال والشهره ومناصب عليا في المجتمع، وبين الحب فماذا تختارين يا ترى؟ انا من ما هذا السؤال منين تطرح عليا الجواب ديالو كان غنختار الحب. انا اصلا ما بغيت الشهره، عمري ما بغيت الشهره وما عمري ما غادي نبغيها، ماشي شي حاجه اللي لا بيرسوناليتي ديالي باغاها او لا نقدر زعما نقدر عليها زعما. انا اصلا واحد السيده اللي داخله سوق راسي، ما عنديش مع التجمعات الكبار وداك الشيء. فوالا غنختار الحب. من بعد مره كان سانشاين قالت لي حبيبتي هضري لينا على تجربتك ديال في اليوتيوب. يوتيوب يلاه بديتو زعما لحد الان كلشي مزيان. كاين الناس اللي قالوا لي واش وصلوك تعاليق خايبه ولا لا، بيان سور وصلوني والحمد لله لحد الان باقي كلشي مزيان. عرفتو كاين البرد بزاف والشتا كثيره. الوغ دابا نكمل مع الاسئله. من بعد عندي سؤال ميساج من عند ايمان تيفي، راه حتى هي عندها اون شين كتبوا ايمان EMANE او تيفي، عندها اون تري بيل شين زعما ما كرهتكمش تمشيو تشتركوا عندها، وإلا اشتركتوا قولوا لي حنا جينا من عند ساره. كاين سؤال اخر من عند سامي اميدري، قالت لي السلام انا مريم باغا نسولك فين ساكنه واش كديري في حياتك. كيف قلت لك انا ساكنه في الرباط في المغرب و خدامه في اون سوسيتي. من بعد كاين بزاف الاسئله على علاش درتي يوتيوب، جاوبت عليهم باش بلا ما نبقى نعاودهم. قالت لي سوسو وورلد عالم سوسو، قالت لي ما شيري شنو طون اوبجيكتيف دو تا شين اي بون كونتينياسيون. الوغ لو بوت ديالي من لاشين ديالي هو لو بارطاج، هو نبارطاجي معكم داكشي اللي كنعرف، لي زاستوس اللي كنعرف، وحتى نتوما او ميم طون كتبارطاجيو معايا حتى نتوما اش كتعرفوا. وتعلمت منكم بزاف د الحوايج، واخا مده قصيره هذه تعلمت بزاف ديال الحوايج، ومن هاد المنبر كنقول لكم شكرا بزاف على كل شيء. من بعد قالت لي ايا شانيل، قالت لي الاسئله الاولى اللي سولتني جاوبت عليهم. قالت لي شنو هي الشركه تاع الحوايج اللي كتعجبك؟ الوغ الحوايج انا لا ماجوريتي دو طون كناخذ من عند زاغا، توب شوب ولا ايسوس. حيت كيف كتعرفوا في ايسوس كاينين لي مارك كاملين في داك السيت، زعما مجموعين كلهم في سيت واحد. هادو ديال لقيت راسي من قبيله وانا كنفيلمي وما كتسجل حتى حاجه. الوغ كنت في وقيله في السؤال ديال لي مارك د الحوايج. كيف قلت لك كاينين هادوك لي سيت. سينو هنايا هنا كناخذ من مروه من شانا ستراديفاريوس بعض المرات، ولي سيت شينوا كنشري انا غير من علي اكسبريس. من بعد كاين السؤال ديال نويويره، قالت لي شنو غتبداي ديري في لاشين ديالك وشحال عندك من ابوني؟ كنتمنى انك تجاوبيني. الوغ دابا عندي 800 ابوني. كيف يقدر هاد لو نومبر يطلع من هنا لغدا، كيف يقدر ينقص؟ كيف قلت لكم راه سا ديبون، حيت بعض المرات يوتيوب كيحيد 50 ابوني في النهار، كيف كيقدروا يتزادوا لك 10 ولا 15، كيف كيقدروا ينقصوا لك. بعض المرات كتلقى 80 ابوني مشى ليك. فوالا نتمنى نكون جاوبتك على السؤال ديالك. رشيده قالت لي قولي لينا شي زبله درتيها ملي كنتي صغيره وكليتي عليها العصا. الوغ الزبله اللي مفكره انا دابا هي واحد المره كنت شديت واحد البغيكي هكايا وكنت قمشت به خويا في وجهه في حنكو، وكانت بقات فيه لا تراس سنين، وهذيك هي علاش كنت كليت العصا وكليت نيت عصا، هي هذيك. من بعد كاين السؤال من عند مريم، و جو في دو تري غرو بيزو لمريم حيت ديما متبعاني وديما كتخلي لي كومونتير على لي فيديو. قالت لي معاش كتفيقي حبيبه وشحال ديال الوقت كديري الميك اب جاك جور؟ قولي سميتي. كوكو مريم. قالت لي الوغ امتى كنفيق الصباح؟ كنفيق الخمسة ونص الى تعطلت. وشحال ديال الوقت كديري الميك اب جاك جور؟ ما كنديرش الماكياج شاك جور حيت ما اصلا ما عنديش الوقت باش نفيق الصباح بكري وعاد نبدا ندير الماكياج، و ميم طون بعض المرات ما كيكونش عندنا الخاطر باش نديروه. الا قلت لك زعما الماكياج اللي كندير بحال دابا كندير ان ايلاينر ان انتي سيرن بحال دابا شي فاراجو اولا ان بومالير، ما عمري ما كندير الماكياج
من زعما كل ايطاب باغ ايطاب ما كنديرهاش. هذه الحقيقه ما كنديرهاش حيت ما عنديش الخاطر وما عنديش فوالا ما عنديش الخاطر باش نديرو كل صباح. كاينين الناس اللي عندهم الخاطر، انا من هذوك اللي ما عندهمش. بعد مريم قالت لي اشنا هو احسن بارفان شريتي. لي بارفان الغاليين غادي نقولك شانيل، ولي بارفان الرخاص انا ديما كيعجبوني ديال زاغا، حيت فيو لا كاليتي بري ديال زاغا راهم زوينين. بعدا انا كيعجبوني كل واحد وشنو الذوق ديالو شنو كيعجبو يختار. من بعد كاين السؤال من عند يسرا ستارز وتا هي جو لي في دو تري غرو بيزو. قالت لي كوكو انا يسرا كنبغيك بزاف حتى انا كنبغيك بزاف يا يسرا، ميرسي بور تي كومونتير و تي ميساج. قالت لي بغيتك تجاوبي على شحال في عمرك. عندي 24 عام. قالت لي وشنو هو لي سيت اللي كتاخدي منهم بزاف دي شوز. انا لي سيت اللي كناخذ منهم بزاف كيف قلت لك كاين ايسوس زارا وعلي اكسبريس، هادو هما لي سيت اللي كنشري منهم ديما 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 بزاف. من بعد كاين السؤال على من عند هبه تي في. قالت لي السلام عافاك عطينا شي معلومات اللي بغى يبدا في اليوتيوب وكنبغيك. حتى انا كنبغيك هبه. الوغ انا يلاه بديت انا في اليوتيوب اللي نقدر نقول لك هو غير بداي، زعمي وبداي ان شاء الله يكون خير وصافي. انا اللي نقدر نقول لك هي بداي، خاصك سي سامبل باش تحلي اون شين وفيلمي غير بالتليفون في لو ديبي وصافي وبداي. انا كنشجعك. فوالا هادو هما الاسئله اللي غنجاوب عليهم من يوتيوب باش ما تجيش لا فيديو طويله بزاف، وغادي نجاوب غير على شي وحدين في انستغرام. اول سؤال عندي هو من عند سوغلان بايهو. عندها اون باج انستغرام زوينه بزاف البنات، ما كرهتكمش تمشيو تتبعوها. قالت لي tu fais quoi dans la vie. جاوبت على هذا السؤال. je travaille في une société. quel niveau d'études tu as. j'ai fait un cycle d'ingénierie وقريت plutôt le génie industriel. وصوني بزاف ديال الاسئله على ندير فيديو ايتود وفيديو على تنظيم الوقت بوغ لي زيتود. غادي نديرهم بوحدها، الا بغيتوها خليوها لي ان كومونتير. من بعد عندي سيدتي المنزل. قالت لي شنو هو اكبر هدف عندك لسنه 2018. اكبر هدف عندي هو نكمل في خدمتي بعدا، حيت راه يلاه تخرجت في 2017 صافي باقي يلاه بديت الخدمه. ما كرهت زعما ان شاء الله يسهل عليا فيها وتكون داكشي كامل اللي تمنيت. واخا الحقيقه راه صعيبه الخدمه يامات القرايه كتولي كتوحشهم. مي بون مع اكبر هدف عندي هو خدمتي ان شاء الله تبقى غاديه مزيانه، وان شاء الله حتى يوتيوب حتى هو يبقى غادي مزيان. من بعد من عند مريم ال 6157 قالت لي الا ما كديريش في لافي ديالك والو شنو تبغي ديري فيها من هنا لقدام. الوغ انا اصلا خدامه، مي كنت نقدر نرجع للور ونعاود غادي نختار نكون فيترينير، اولا غادي نختار نقرا لونفيرونمون ماشي لاندستريال. واخا هما جوج الحوايج اللي متعاكسين، مي بون ما كرهش نقرا لونفيرونمون القدام وصافي. المره الجايه ان شاء الله غنعاود ندير ان اوتر كيو ان اي، ولا كان باقي عندكم شي سؤال خليه لي ان كومونتير انا غادي نجاوبكم. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو. الا عجبتكم ما تنساوش تابوناو وتضغطوا على الجرس باش تبقى يوصلكم ديما الجديد ديالي. ونتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه. سلامه.